السلام عليكم متتبعاتي الطيبات والغزالات. كنقول الطيبات والغزالات لانني انا كنبغي الناس الزوينين والناس الطيبين والناس اللي الدنيا قصحتهم وخلاتهم ينقصوا، ما يبقاوش طيبين كما هما في الاصل. ماشي مشكل، غير رجعوا طيبين، راه y a pas mieux. البنادم كيقبح كيضر راسو هو الاول. المهم هذه entre parenthèses. اليوم ان شاء الله انا دايرة عراضه لعائلتي في دار اختي باذن الله. غادي نبغيكم تتبعوا معايا هاد النهار كيفاش غادي يدوز. غادي ندير واحد الوصفات ساهلين ماهلين ولكن هماويين وديال تحميره الوجه. انا دابا لقيتوني وجدت راسي، غادي نخرج نتقدى شي حوايج انا وعبد الجليل ونرجع باش نوجد هاد العراضه العجيبه. نقول لك هبطي هبطي، نقول لك. ايوا دابا هادي البارح في الليل يقمناها مزيان، بقات معايا ماما فيها درنا سمينه وكويمينه مليحه، شوية ديال البزار، شوية ديال السودانيه، شوية مدقوقه، بيتا الليل كامل وهي تطيب تتشرب. غادي نديرو شوية سمينه، واخا البارح درنا داك. نزيدو شوية كويمينه ريحه. اجي شوفي هنا لداخل شوية البزار. بسم الله. غادي نديروها على الظهر ديالها. وغادي نشعلو عليها. قولي قولي شنو الولاد؟ شكون الحميمة يا اختي؟ انت شوفي اللي خلعوها. لا. شنو ربيعة؟ فين هو الواحد؟ فين هو؟ نوضها نوضها. لا ما ويلتي اختي، انت قبيحة انت. راه شتيها. انت قبيحة ربيعة. راه الولد. فين هو الوليد؟ ايه ما شاء الله. صافي سكي اجي خليها. جينا الكازيون ما لقيتش فيه كلشي، ما بغيتش نبقى كل بلاصة نتقدم منها حاجة. انا جيت لهنا تاني لابيلفي، على الله نلقى كلشي اللي بغيت، comme ça مبقاش ندور. ما لقيتش لا هنا لا هنا. انا جيت عاوتاني لل marché. مشكلة مشكلة هادي. حق مزيان، خليها ça nous fera un peu de marche. اجواء رمضان، شكون اللي كتعجبو اجواء رمضان التقضيه بحالي؟ انا وياك. نهز الطوموبيل، قال لي عبد الجليل لازم يلاه نتمشى. ايوا ها هو كيتمشى معايا. دابا راه كيف نمشي في ال chantier بغينا نديرو لها بلاكه باش تخلص. شفتو عندك ها هي الفرامبواز حتى هي بقات فين عارفاش. قلب على البغيت. coup de foudre ديالي. اليوم جاية ناخذ سليلوز من عند ايدونيا وجاية وبالي مع sorcière ونتلاقاها في الباب. الله صحة، بقاو معايا نوري لكم راه c'est une tuerie اللي ما جربوش راه ما دار والو في حياته. Il est très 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 très. Regardez-moi. نفتخر بها parce que c'est une vraie chef. C'est beau. حنا مازالين كندورو كنقلبوا على مكونات. انا تقلتها بهاد الحجرة باش vraiment ما تنفسش ولا عافية مهيله شميعه. لقيت هاد الخصه عطاها ليا كلها تراب ركوله، وغسلت هاد الخضيرات هادي tomates cerises. بما انني عند اختي حاولت نتقدى كلشي باش ندير واحد la recette. شنو هي؟ عرفتوها. المهم هذاك الشوكولا، هذيك la recette ديال احمد، هذاك السي اسم عائلي حنا ما تنحشمو نقولوه، ولكن هما عندهم اسم عائلي مع كل احتراماتنا ليه. خديت chocolat Tentation، البيض، mascarpone، crème fraîche، وهذا الشيء خديته، وتنتمنى ما تخصنا حتى شي حاجة. اذا دابا غادي نديرو صويبه ديال العدس طلباتني عليها اختي امال. درت زويته بلديه، شوية ديال الزبيده، شوية مليحة، شوية كوينينه. انا الصوبه ديالي عندي فيها جوج الاسرار، الملحة والكمون والابزار، كرافس البورو، هادو ضروريين بالنسبة لصوبتي. جربوها وغادي تحماقوا عليها لانني معروفة بها. البورو والكرافس والكمون هادو والبزار ضروريين في الصويبه. صافي، وديروا الخضيره اللي عندكم، شوية ديال البزار. علاش دايرين هاد الميكات؟ بغيت نعرف انا علاش دايرين هاد الميكات. البزار شوية بزيد، المتابعين هذاك الشيء نشعل. صافي دابا راه غنحركوها شوية، غنحركوها شوية باش تطابق هاد المكونات بحال كنشحرها. كنعقل واحد صاحبتي كانت كتوحم، ما عيقاش براسها، كانت تسحب راسها مسكينه مريضه بالمعدة، ومسكينه النهار كله كتسناني حتى كنخرج من الخدمة وعاد كتاكل. كنجي كنصوب لها هاد الصويبه نيت. ايوا حتى الاخر عاد لقينا السيدة راه تتوحم. تحية ليها من هاد المنبر، وتبارك الله بنتها راه ولات عزبه لينا، كنبوسها. نوجد la sauce ديال la salade exotique، حيت غادي نديرو deux salades ان شاء الله، une exotique et une مغربية بالخضيره مفوره. Grâce, arrête de faire le bruit. ياك عطاني سيله. زيدو شوية د la moutarde. انا والشافات ديالي شوفوا فيا كيقولوا لي c'est pour mettre sur YouTube là. اختي خلينا ناشطين. مليحة، شوية د الربيع، عندنا congelé، وشوية ديال كويمينه. هذه هي الفن ديال الشلايط اللي كيعجبوني انا. شوية البزار اللي بغانا، ما كيعجبنيش البزار. صافي هذه la sauce باش غنديرو ان شاء الله les légumes اللي درنا à la vapeur، خبيزو، قريعه، لوبيا. نقدروا نصوطيهم ولا نقدروا نخليهم هكا au froid اللي بغيتي. انا غنصوطي شوية، النص غنصوطي والنص غادي نديرو à la vapeur. Donc انا les sauces كيبرزطوني، كنوجدهم هما الاولين. بقاو معايا ما تزابيوش. Toi tu prends juste comme ça. Prends comme ça. Voilà. Voilà. ايوا دابا حنا فرشنا، وعليكم السلام. فرشنا، غادي نديرو شوية ديال ال tomates cerises. ما مغسولاش لا، ça va bien. الحبيب لاباس وليدي، تنصور. حنا دابا دازت شي ساعتين وهي كتقلى، غنقلبوها ان شاء الله. تبارك الله ها هي صافي. وهذه هي الشكل النهائي ديال salade framboise، blackberry، mangue، avocat، tomates cerises، la laitue. ومن بعد عادي ان شاء الله غادي نسقيها حتى نبغيو نسيرفيوها في الطبلة باش ما ترخاش. خلصك الا مشيتي بعيد. زدنا دابا les noix، واحد شوية بصيله، صافي خلينا شوية بصيله ونزيدو عليها les champignons، نخليوه يترخى شوية، مليحة وشوية البزار فقط. وهذه راه درت معاها déjà زويته بلديه وربيع شوية ديال الزبيده. La soupe ديال les lentilles، la soupe ديال les lentilles زدت فيها champignons مع البصيله، طالقين واحد الرها. اللحيمه دابا راه كتشوف في الفران. على ما نستفوها، درت لها الركوله. دابا. نعم، وراه واش علات عليا؟